لا التجنبي لانه مش فارق. لا الميكس هو دوت، لان انا شويه كده وشويه كده. بيقول ان انا احيانا ممكن اكون اخدت شكل معامله من امي غير اللي اخدتها من ابويا، فجهازي العصبي اخد رد فعلين مختلفين، فتخزن عندي الردين. طب هل انا ممكن ابقى في علاقه عندي تجنب آمن؟ انا مثلا انا جرباب علاقتي باهلي عندي تجنب، عندي تعلق آمن تعلق آمن ان انا بحبهم، ما بيحبوني حب غير مشروط، عارفين ان انا لو عملت اي حاجه هم في ظهري، حتى لو غلطت حتى لو كذا، فانا عندي تعلق آمن جدا باهلي. دي حقيقه على فكره. صراحه انا هدى يعني عندي مش تحفظات، عندي وجهه نظر خاصه على كلمه غير مشروط. لا احنا دايما بناخد حاجات من العلاقه. لا قصدي يعني غير مشروط ان انا يعني في علاقات بتحس ان انت لو غلطتي، انا دلوقتي لو غلطت ممكن هدى تقاطعني، تمام، انما لا هدى يعني متفهمه ان انا ممكن اغلط فهي هتسامحني، قبلني زي ما انا، او قبلني بلاش نقول غير مشروط. غير مشروط دي بتاعنا مش مستنيه حاجه. لا على فكره انا ممكن مستنيه من ولادي احبهم، ممكن اكون مستنيه من ولادي ان انا احس ان انا ام كويسه حتى لو هم ما ادونيش حاجه. انا حاسه ان انا كويس، فهو في حاجه ما هياش فاضيه، فيها رايح راجع. لا ما انا اقصد بغير مشروط ان انا العلاقه بدون احكام، بدون احكام. لو غلطت هم بيوجهوني، ما بيحكموش عليا، ما بيعاقبونيش العقاب البشع اللي خلوني ابقى كارهه نفسي. يعني دي علاقتي باهلي اللي هم اخواتي وابويا وامي الله يرحمه واخواتي دلوقتي، تمام. هل انا ممكن في الجنب ده انا عندي تعلق آمن؟ هل ممكن لو دخلت علاقه، لان انا ممكن اعمل ان انا الشخص بقى التعلقي القلق، فبيبقى طول الوقت عندي اللي هو ايه، طب يعني مثلا لو ارتبطت ممكن احس ايه، طب هو ممكن يمشي، طب اعمل كذا عشان هو يفضل موجود، اقدم يعني دي شخصيتي انا ما انت قلتي كده. فهل انا ممكن ابقى في علاقه عندي تعلق آمن، وفي علاقه تانية من حياتي عندي تعلق تجنبي او قلق؟ ممكن جدا، لكن النظريه بتقول ان اللي انا مكمله بيه ده اللي انا اختبرته في طفولتي. ليه بقى؟ ودي الحته اللي بتوجع اكتر صراحه، عشان انا دايما بتكلم فيسيولوجي، بحب اتكلم دايما على جهازنا العصبي، ان انا كأنه وانا طفله مخي وجهازي العصبي كوت ان الحب شكله كده. الحب شكله ما هم بيحبوني ان انا اعيط علشان يسمعوني اكتر فيعملوا لي اللي انا عايزاه، ولما اعيط اكتر يجوا ياخدوا بالهم مني، ولما ابقى مؤدبه وبسمع الكلام يبقوا بيحبوني اكتر. فبالنسبه لي ده يساوي حب. فلما يجي لي بقى حد في حياتي رجل آمن مستقر بيديني كل اللي انا عايزاه، بس ايه الراجل البارد ده؟ ايه العلاقه اللي ملهاش لازمه دي؟ ماله كده؟ مش راجل حرش، مش راجل اللي هو عارفه اللي مش جاي ثانيه واحده بقى، فاروح بقى البس في علشان ده اللي بيقول لي ده يساوي حب. التاني ما كانش كان اسمه الملل ده، لانه هو آمن، انت هو موجود على طول، هو بيرد في التليفون، هو ما بيختفيش، انا مش محتاجه اعمل حاجه علشان اثبت له حاجه، فتحسي كده ان في حاجه مش مظبوطه، الدنيا هاديه كده، مفيش حاجه تحرك. فين البهارات بتاعت طيب على ذكر المؤلم بقى ان ده جهازي العصبي. فلما بنيجي نقول طبعا علشان انا بشتغل سوماتيك، فهي الفكره ان انا محتاجه اري واير مخي بجهازي العصبي المركزي كله، ان هو يعرف على فكره انا ينفع اكون آمنه هاديه مطمئنه وعارفه ان هذا الشخص او هذا ما هيفضل موجود في حياتي، وارتاح لده واصدق ان دوت الحب. غير كده هفضل باجذب لحياتي نفس النمط المتكرر من العلاقات، لان جسمي مش مصدق.